اني اقوى لاعب عراقي. الو، سلم نفسك، انت محاصر. عمو، شني كاتب اقوى لاعب عراقي؟ شوف حبيبي، انت محاصر حاليا، تعرف منو وياك؟ اقوى لاعب عراقي وياك، سوف ادمر حياتك. منين محاصر؟ من يمي محاصر انت، شنو اجلدك؟ لا، انا ما العب، ما اعرف العب room. شنو تخاف؟ ولك وياك اقوى لاعب عراقي حبيبي، والله احسك خفت، شنو؟ تلعب sniper لو خرب؟ خرب شنو؟ ولك قول rush. rush rush. حبيبي، انت ما تخاف هسه ضدي تلعب؟ ما اخاف، يلا ما اخاف، تلعب؟ العب، بس عندي شرط. شنو؟ لو انت خسرت لازم تجي تبكي، لو انا خسرت مين ابكي؟ شو تقول؟ يلا، هذا هو الك. يلا روح سوي room. ولك دي تعال، انت كل عقلك تخسرني؟ ولك انا اقوى لاعب عراقي انت.